Voilà، السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. فيديو جديدة على Brandt، four Brandt، باش نقولوا زجاجه. كاين بزاف ناس اللي حاصله مع هذا ال modèle. L'équipe، مانيش حنستناكم تطلعوا كاع، حندير live ونخليوه هكذا parce que انا في دار الناس عند خونا. هاوليك ال four، voilà. دوك خويا العزيز يعاوني يشد لي تليفون، نوريكم كيفاش ديروا. شوف باني برك يا خو باش نوريكم. هاو le four باش نقوا الزجاجة الثانية. هذا c'est un four Brandt، هاوليك هذا الموديل اللي فيه l'afficheur على côté gauche، Brandt، voilà. Tournevis plat، tournevis plat و tournevis واحد اخر هكذا. ندخل هنا le trou، voilà، هاوليك le trou. شوف هاي الباب، كاين un trou هنايا، هاو le trou، t'appuies، كاين حديده لداخل، t'appuies ها، بعد تحكم tournevis plat تاعك، طلع زجاجه. زيد تجي لهاد le trou كيف كيف، ها تجي لهاد le trou، طلع الزجاجة تاعك، تحكم زجاجة هاي ليك، طلعها وتجبدها. هذه aussi simple que ça. يعني خاوتي تبعوني مليح. شوف هاي فيها des crochets، هي هنايا هاي فيها des crochets، فيها، خصنا نشوف باش تبان مليح. Voilà، فيها des crochets، ما تزوج ما تزوج، خليها هكذا. L'équipe، هاي دي هام les crochets لهنا، وها كروشي واحد اخر لهنا، c'est bon. وهام ليك les trous وين جايين. شوف ها نعاود même l'emplacement تاعها، ها هكذا، c'est bon. دخلت لبلاصتها، هاي دخلت لبلاصتها، OK. شوفوا واش ندير، ها t'appuies على le trou هذا، ها هاوليك le trou، دخل تورنفيس تاعك لهنا، t'appuies، c'est bon. Une fois t'appuies، جيب tournevis français واحد اخر، طلع الزجاجة تاعك، شد لي تشوفو، ها طلع الزجاجة facilement، ها هكذا هكذا، ها. ومن بعد كي تطلع تجبدها لعندك وتنحي زجاجة، تنطوي الزجاجة هذه وتنطوي هاد الزجاجة. طلعتوا راكم، هذه هي l'équipe كيفاش نيطواي. نقول لكم يعطيكم الصحة، وبقاو على خير، فيديو جديد، سلام.